نفسك تتعلمي الوصفة الخليجية اللي هي وصفة الرز المديني باللحمة على أصولها، ويبقى الرز فاخر من الآخر وعليه شوية زبيب، ويبقى طعمه ولا أروع، بمكونات سهلة وطريقة بسيطة وتقدري تعمليها معايا. بس تجيبي ورقة وقلم وتكتبي اللي هقولهولك دلوقتي. بس ما تنسيش تتابعينا على قناتنا، قناة تيسير أبو دهب، وتفعلي جرس الاشتراك عشان يوصلك كل جديد. اول حاجة عشان ابتدي احضر اللحمة، هجيب حلة واضيف فيها معلقة كبيرة من السمنة وابتدي ادوبها كويس، واضيف فيها 4 حبايات من المستكة وابتدي اقلبها لحد ما المستكة تدوب خالص بالشكل اللي انت شايفاه ده. طبعا ورقة وقلم عشان تكتبي خطوة بخطوة معايا هتعملي ايه عشان ما تنسيش. وبعد كده هضيف 4 حبايات من القرنفل و3 ورقات من الغار وعود من القرفة و5 حبايات من الحبهان، وابتدي اقلب كويس لمدة دقيقة بالشكل اللي انتي شايفاه ده. وهبتدي اقلبهم لمدة دقيقة لحد ما ريحة التوابل تبان معايا في السمنة. وبعد كده هضيف 1.5 كيلو من لحمة الموزة، هبتدي اشوحها في السمنة دي لمدة 5 دقايق. هضيفها بالشكل ده، وطبعا انتي هتلاحظي لونها لما يتغير. هبتدي اقلبها على الجنب التاني بالشكل اللي انتي شايفاه ده. طبعا انتي مش هتسيبيها وتمشي، لا انتي هتتابعيها. بعد كده هتجيبي مية مغلية وتغطيها خالص بالمية المغلية عشان تستوي كويس معاه. انا غطيتها. بعد ما غطيتها ابتدي اشيل الريم من على الوش عشان ما تبقاش زفرة معايا وتبقى طعمها وحش. اهم حاجة ان انتي تشيلي الريم ده بمعلقة، هيتشال معاكي. وكده احنا شلنا الزفارة وكده بقت لذيذة. بعد كده هكون مجهزة بصلاية غسلاها ومقشراها ومقطعها نصين وضفتها عليها. وبعد كده هجهز حبة طماطم هغسلها واقطعها نصين، وهكون جايبة جزراية مقشراها ومقطعها قطع صغيرة. بعد كده هبتدي اضيف التوابل، ومعايا معلقة صغيرة من توابل اللحمة، وهضيف معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، وطبعا ناعم، اهم حاجة بنات لازم تكون التوابل ناعمة، ومعلقة صغيرة من البابريكا. وهبتدي أضيف 1/4 معلقة صغيرة من الحبهان المطحون، مطحون يا بنات. هقلبهم كويس جدا، وابتدي أسيب اللحمة تستوي على نار هادية لمدة على الأقل ساعتين تقريبا. وبعد كده ما تستوي هبتدي أضيف ملح حسب الرغبة، على حسب رغبتك هتضيفي الملح عشان ما تبقاش حادقة كتير. فانت هتحطي الملح خلاص وهي بتستوي بعد ما تعدي ساعتين. حطيت الملح هسيبهم 5 دقايق بعد ما قلبتهم. بعد كده هشيل الغطا تاني بعد مرور ال5 دقايق ما يعدوا، وابتدي اشيل اللحمة من الشوربة واصفيها كويس بالشكل اللي انت شايفاه ده. بعد ما شلنا اللحمة من المساكة اللي انت شايفاها بالشكل ده، هبتدي اعمل صوص التلميع بتاع اللحمة. وهجهز معلقة كبيرة من معجون الصلصة، و1/4 معلقة صغيرة من الملح، وهضيف 1/4 معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، و1/4 معلقة صغيرة من توابل اللحمة، وهبتدي أضيف نص معلقة صغيرة من بودرة الزعفران، وابتدي أضيف 2 معلقة كبار من الزيت، وأقلب الصوص كويس جدا بالشكل ده عشان المكونات تمتزج مع بعضها. وبعد كده ابتدي أدهن الصوص ده باللحمة. هجيب فرشة زي اللي انت شايفاها دي من عند أي حد عنده أدوات مطبخ عشان تساعد معايا. وبعد ما عملت الوش ده هبتدي اقلبها على الجنب التاني عشان اوزع الصوص عليها وتتشبع بالصوص. هدهنها بالجنب ده بالشكل اللي انتي شايفاه. وبعد ما اخلص دهان الجنب التاني هبتدي ادخلها الفرن لمدة 5 دقايق من نار اعلى واسفل الفرن. وكده كده اوريدي انا هكون مسخنة الفرن، وهبتدي اطلعها بعد ال5 دقايق وهبتدي اروح اعمل الرز. وبعد كده هجيب 3 كوبايات من الرز البسمتي، هكون اصلا نقعاه اوريدي لمدة نص ساعة. وبعد كده هبتدي اضيف عليه شوربة اللحمة اللي انا شلت منها اللحمة من شوية، وابتدي اقلبهم كويس بالشكل ده. طبعا هتضيفي المية لحد ما تغطي الرز عشان ما يبقاش معجن معاكي. هتبتدي تضيفي الملح لحد ما يظبط، تدوقي وتقلبيه كويس. بعد ما تقلبيه تدوقي كده المية بتاعت الملح، هتلاقي ظبط معاكي خلاص، ما تحطيش ملح تاني.
بعد كده هنضيف فلفل حار حسب رغبتك انتي، وهتسيبيهم على نار عالية لحد ما المية تنشف. بعد كده هبتدي اعمل خليط السمنة والمستكة. اول حاجة هحضر طاسة فيها معلقة كبيرة من السمنة، وهضيف عليها 3 فصوص من المستكة، وهبتدي اقلب كويس المستكة مع السمنة لحد ما المستكة تدوب خالص بالشكل اللي انتي شايفاه ده. السمنة دابت والمستكة دابوا مع بعض. هبتدي ارفعها من على النار واروح اشوف الرز، هتأكد ان ميته نشفت منه خالص. هبتدي اضيف عليها السمنة والمستكة اللي انا عملته دلوقتي حالا، وهوزعه بالشكل اللي انتي شايفاه ده. بعد كده هضيف ربع كوباية من الزبيب، وابتدي اوزعها على الرز بالشكل ده زي ما انتي شايفة كده، وتسيبيه يستوي. تكملي تسوية للرز على نار هادية لحد ما يستوي خالص. بعد مرور مثلا 25 دقيقة يكون كده الرز بقى تمام وجاهز. تبتدي عشان تقدميه بشكل لذيذ وطعم احلى طبعا. خلاص تشيليه من على النار وتبتدي تجيبي طبق او حاجة على حسب اللي عندك بقى هتقدميه فيه. تبتدي تضيفي فيه الرز وتوزعيه بالشكل ده، وطبعا تضيفي زبيب لو حابة بالشكل ده، وتضيفي الفلفل اللي احنا سويناه وحطيناه على الوش الرز، وتبتدي تشيلي اللحمة من الصينية اللي انتي كنتي حطاها في الفرن وتوزعيها على طبق الرز، وتضيفي عليها الصوص، او لو عايزة تضيفي عليها السمنة اللي احنا عملنا بيها المستكة. وكده بقت الوصفة جاهزة معانا للأكل وللتقديم. وبالهنا والشفا على قلوبكم يا رب، ويا رب تكونوا استفدتوا. وما تنسوش تتابعونا وتتابعوا كل جديد على قناتنا، قناة تيسير أبو دهب، عشان يوصلكوا كل جديد.